كفى بك داء أن ترى الموت سافيا، وحسب المنايا أن يكن أمانيا. تمنيتها لما تمنيت أن ترى صديقا فأعيا، أو عدوا مداجيا. إذا كنت ترضى أن تعيش بذلة، فلا تستعدن الحسام الجمالية، ولا تستطيلن الرماح لغارة، ولا تستجيدن العتاق المداتية. فما ينفع الأسد الحياء من الطوى، ولا تتقى حتى تكون ضواريا. حببتك قلبي قبل حبك من نأى، وقد كان غدارا فكن أنت وافيا. وأعلم أن البين يشكيك بعده، فلست فؤادي إن رأيتك شاكيا. فإن دموع العين غدر بربها، إذا كن إثر الغادرين جواريا. إذا الجود لم يرزق خلاصا من الأذى، فلا الحمد مكسوبا ولا المال باقيا. وللنفس أخلاق تدل على الفتى، أكان سخاء ما أتى أم تسافيا. أقل اشتياقا أيها القلب، ربما رأيتك تصفي الود من ليس صافيا. خلقت ألوفا، لو رجعت إلى الصبا لفارقت شيبي موجع القلب باكيا. ولكن بالفسطاط بحرا أزرته حياتي ونصحي والهوى والقوافي. وجردا مددنا بين آذانها القنا، فبتنا خفافا يتبعنا العوالي. تماشى بأيد كلما وافت الصفا، نقشن به صدر البزاة حوافيا. وتنظر من سود صوابق في الدجى، يرين بعيدات الشخوص كما هي. وتنصب للجرس الخفي سوامعا، يخلن مناجاة الضمير تناديا. تجاذب فرسان الصباح أعنة، كأن على الأعناق منها أفاعيا. بعزم يسير الجسم في السرج راكبا به، ويسير القلب في الجسم ماشيا. قواصد كافور توارك غيره، ومن قصد البحر استقل السواقيا. فجاءت بنا إنسان عين زمانه، وخلت بياضا خلفها ومآقيا. نجوز عليها المحسنين إلى الذي نرى عندهم إحسانه والآياتية. فتى ما سرينا في ظهور جدودنا إلى عصره إلا
نرجي التلاقي. ترفع عن عون المكارم قدره، فما يفعل الفعلات إلا عذاريا. يبيد عداوات البغاة بلطفه، فإن لم تبد منهم أباد الأعادي. أبا المسك، أبا المسك، ذا الوجه الذي كنت تائقا إليه، وذا اليوم الذي كنت راجيه. لقيت المرورة والشناخيب دونه، وجبت هجيرا يترك الماء صاديا. أبا كل طيب، لا أبا المسك وحده، وكل سحاب لا أخص العوادي. يدل بمعنى واحد كل فاخر، وقد جمع الرحمن فيك المعاني. إذا كسب الناس المعالي بالندى، فإنك تعطي في نداك المعالي. وغير كثير أن يزورك راجل فيرجع ملكا للعراقين واليا. فقد تهبوا الجيش الذي جاء غازيا لسائلك الفرد الذي جاء عافيا. وتحتقر الدنيا احتقار مجرب يرى كل ما فيها وحاشاك فانيا. وما كنت ممن أدرك الملك بالمنى، ولكن بأيام أشبنا النواصية. عداك تراها في البلاد مساعيا، وأنت تراها في السماء مراقيا. لبست لها كدر العجاج، كأنما ترى غير صاف أن ترى الجو صافيا. وقدت إليها كل أجرد سابح يؤديك غضبانا ويثنيك راضيا. ومخترط ماض يطيعك آمرا ويعصي إذا استثنيت أو صرت ناهيا. وأسمر لي 20 ترضاه واردا، ويرضاك في إيراده الخيل ساقيا. كتائب من فكت تجوس عمائرا من الأرض قد جاست إليها فيافيا. غزوت بها دور الملوك فباشرت سنابكها هاماتهم والمغانيا. وأنت الذي تغشى الأسنة أولا، وتأنف أن تغشى الأسنة ثانيا. إذا الهند سوت بين سيفي كريهة، فسيفك في كف تزيل التساوية. ومن قول سام لو رآك لنسله، في دبن أخي نسلي ونفسي ومالي. مدى بلغ الأستاذ أقصاه ربه، ونفس له لم ترض إلا التناهي. دعته ف
فلباها إلى المجد والعلا. وقد خالف الناس النفوس الدواعيا، فأصبح فوق العالمين يرونه، وإن كان يدنيه التكرم نافيا.